تدريب في صوم العذراء. نقول شوية تدريب كده وكل واحد يختار تدريب على الأقل. أول تدريب قلته لكم السنة اللي فاتت وفي ناس عملته قالت لي إن هم انبسطوا بيه. نخلص 150 مزمور في 15 يوم، يبقى كل يوم كم مزمور؟ سطرين، 10 مزامير كل يوم من الإنجيل قراية عشان نخلص 150 مزمور. ده ما بيلغيش صلوات الإجبية بالمناسبة، ولا عشان في ناس بتفاصل يعني، لا أنا ده حاجة زيادة عشان الصيام. تدريب تاني، هم أسبوعين فيعني مش طويل الصوم، نجرب نخدم في صمت. طبعا صعب قوي عليكم أنا عارف، لأنه أي حد بيخدم غاوي يتكلم ويقول رأيه ويقاوح ويجادل ويقول عملت وسويت ويقول أصلهم مش حاسين بيا، كلام الفارغ اللي بنعمله ده. لا، عاوزين نقعد على الأقل أسبوعين نجرب نخدم في البيت. في البيت أولا لأن دي خدمة العذراء، وإن كان في الكنيسة أو مع أي حد من القرايب أيا كان نوع الخدمة ما ننطقش إلا الكلام الكويس طبعا، لكن نخدم في صمت عشان نقرب شوية من جمال أمنا العذراء. تدريب ثالث ماشي طبعا مع شخصية العذراء اللي قلبها ما بيبطلش يصلي، ان احنا نحاول ولو نص يوم، نحاول ولو فترة، نقعد فترة فعلا جوانا ما بيبطلش كلام مع ربنا. طبعا دي عاوزة واحد ساكت، للأسف احنا بنزهق من الوحدة، انما العذراء كانت تهوى الوحدة لأن بالنسبة لها تقعد فاضية يعني قاعدة مع ربنا. فازاي الواحد يقعد فترة يكلم ربنا جواه؟ صلاة يسوع ماشي، مزامير ماشي، حكي مع ربنا ماشي، يتأمل ماشي، المهم انه جواه بيصلي. فده اليومين دول عز الصلاة الداخلية، عشان كده بقول لكم التلفزيون ضد الكلام ده خالص، والحكاوي في السياسة تبوظ الصوم. فخلينا نسيب ربنا يشتغل هو السياسة واحنا نشتغل احنا صلاة. من الحاجات اللي مناسبة للصيام العذراء، أو طبعا كل الصيامات وكل العمر، بس على الأقل عشان أمنا العذراء تشجعنا، التسبيحة اليومية. في كنيستنا كل ليلة في تسبيحة بعد العشية، فاللي شاطر منكم يقدر يقعد بعد النهضة يسبح حلو. اللي ما بيتعب طب في البيت يقعد بالتسبيحة يسبح كتاب الإبصالمودية عندكم أو أي تسبيح، حتى لو تراتيل حلو برضو، لأن التسابيح والتراتيل معناها أن الواحد عاوز يعيش كده الجو اللي عايشة فيه العذراء طول حياته. تدريب لكل اللي بيحبوا يحفظوا أو اللي بيحاولوا يحفظوا، نحفظ تسبيحة العذراء من لقا 1 من أول كلمة تعظم نفس الرب. ده مش صعب، ده كلها 10 آيات نحفظها صم ونقولها كل يوم في صيام العذراء. مش صعبة، يبقى حفظت حاجة في صيام العذراء تقعد طول العمر فاكرها. من التدريب برضو المناسبة، إذا كنا شفنا في شخصية العذراء الطاعة العمياء بسبب الحب، تعالوا نريح اللي حوالينا أسبوعين وناخد تدريب نقول حاضر لأي حد في أي وقت إلا في حالة الخطية. يعني لو واحد قال لك اسرق قول له لا، غير كده قول حاضر ماشي، وسع بالذوق. فاهمين ازاي؟ هدي قوم هاتها وخلاص، له حق مالوش حق ما تتكلمش، قول حاضر وخلص. يبقى احنا عاوزين نتمرن شوية على كلمة حاضر أو الطاعة، لعلنا نقترب شوية من جمال أمنا العذراء. كل سنة وانتم طيبين، لإلهنا كل مجد وكرم.